قاعد بتركيا وكاتلك الفقر وفلوس ماكو والمواد كلها غاليه، فتريد تسوي لك اكل، اي شيء تسوي بس تشبع بطنك. راح اسوي لك اكله زين كل احنا نحبها. تمن تغسله بمي حار بالمصفي، تمام؟ غسلناه كملنا، نجيب نخليه بطاسه وننقع ربع ساعه، 20 دقيقة من التنقيع. نرجع نخلي المواد، بعدين نجيب بصل، طماطه، فلفل. اهم شيء هذني حتى تحس انه قاعد تاكل اكل مو فقريات. ترى من المكونات الفلفل، البصل، الطماطه، تمام؟ الجدر مالتنا، زيت، بصل، بعد ما ذبل البصل فلفل اخضر، طماطه، قطعتين ماجي، خاشوقه ونص معجون طماطه، ينطي نكهة كلش طيبه. معجون مال فلفل، فلفل احمر، خاشوقه كبيرة من الفلفل. بعد ما انحمست المكونات نخلي بابريكا اللي هي هاي المطحونه وكاري، خاشوقه مال استكان كاري وخاشوقتين فلفل البابريكا. نذب التمن هسه ونخلطه ويا المكونات. اهم شيء تحمسه فد دقيقتين. اللي ما يعرف شنو تحمسه، يعني تقلبه زين بالطريقة الزيونيه اللي شو اسمه اللي معتاد عليها، تخليه يختلط ويا المكونات حتى شنو التمن ما يتكسر. ورا ما نحمس التمن نخلي مي، لا تقول له قياس ايش قد اخلي مي ومن هلا. يعني باوع هسه انا ذبت قلاصين وهاي شوية ويا هذا. ورا ما نشف هسه نقلبه قلبه اخيرة هيك على كيفنا، تمام؟ حتى المي ينزل جوا، ماشي؟ نشيله هسه، نخليه هيك نحوفه، نشغل العين الصغيره. عافية، تهدر تقريبا صار له 15 دقيقة. نقلبه قلبه أخيرة ونرجع نغطيه 5 دقائق، 7 دقائق، تمام؟ بعد ما كمل تمن مالتنا راح نقلبه بالصينية ونراويكم الجو مالته. إذا مو كيكة مرجوع. شاهد لي هذا، شاهد لي اياه. تمن، باوع باوع شلون باوع، وعندك طاسة الروبة يمك وصينيتك والكرسي مالتك والقاعدة مالتك، تشغل لك مسلسل على اليوتيوب وتباوع. ونقول ألف عافية، وما حد يموت من الجوع، ما حد يموت من الجوع، نعمة الله.